انتوا ايه الزيت اللي عاملينها دي؟ انتوا عبط يا ولاد، في ايه؟ ما خلاص النادي كله مرشحها، هنا في البيت احنا كلنا مؤيدينها. اعملوا الهيصه دي بره، صحيتوا العماره اللي فوق وتحت والبر، الدنيا اتقلبت، في ناس نايمه. النايم يصحى، يصحى عشان ينتخب قنوج، واللي ملوش صوت ينتخب بيه، يعلي صوته كمان وينضم لينا. يا اهالينا انضموا لينا، يا اهالينا انضموا لينا، يا اهالينا انضموا لينا، انجي دودو غالي علينا. الكلام ده حلو قوي وكلام ظريف، اتكلوا على الله بقى، اللي وراه مصلحه يعملها، عشان انا ومراتي لنا كلام كبير عايزين نقوله. صباح الخير يا قمر الانتخابات. يا صباح النجاح والفل عليك يا استاذ رسول. انا اسف ان انا جيت الصبح بدري وعملت هيصه وزمبليطه، بس كان لازم اعمل سبورت رمزي واقدم لك الورد ده على عيونك. ميرسي يا استاذ رستم. احنا متشكرين يا حاج، ما نجلكش بحاجه وحشه، اتكل على الله. ها يلا حبيبي، بعدين لما نبقى لوحدنا. هو ده اللي انت متكل عليه ينجحك في الانتخابات؟ ده تعبان يا ماما.